أول حاجة نحب نعتذر لكم اللي طوال عن الفيديو اللي خرج اليوم، كنت مستنى فيه معناتها باش يخرج، معناتها عنده برشا خرج اليوم، والفيديو هذا معناتها قديم عنده أكثر من 3 سنين قبل ما نجي لطوال، وقت كنت كار في المرسى معناتها قاعدة معناتها مع حبيبه وأصحابه، كان فيها برشا سواحلية معناتها فدليكة جوج فدليكة معناتها، وما مقصدتش بيها معناتها ترعى لطوال ولا حاجة معناتها. وفيديو هذايا معناتها قديمة وبعثوهالي معناتها كيما قلت لك، بعثوهالي عندهم برشا وعندي برشا صحابي يعرفوها معناتها كي راهو عرفت قالوا لي مش الفيديو هذايا اللي قبل معناتها عرفت شبيهم في الوقت هذايا معناتها عاودوا هبطوها، ولا لا يهدي شو نقولك، وانا راني مستعد معناتها لاي عقوبة تاخذها لتوال في حقي، تعرف اللي هي مست برشا سواحلية. باللي انا نحبهم يحبوني معناتها جمهور جدوان ما نحبش نخسر محبته، ونحب نأكد اللي الفيديو راهي قديمة عندها اقل شوية من 3 سنين في ماي 2015 اللي كنت كارت مرسى كما قلت لك، والعباد اللي يحكيوا فيديو تعطيك البارح 16 واحد انا نجم نعمل لك فيديو عندها من عام 90 نجم نهبط لك توا مع تسهيل الحكاية هذي، وحتى اللي يشوف ملامحي معناتها ووجهي ومعناتها ظهر فيها صغير بلاش لحية بلا حتى شيء معناتها نستعرف إن أنا غلطت معناتها، مش كي غنيت تكيكة على الإطوال معناتها أنا نكرهها كيما قلت لكم معناتها أنا شغل روحي الإطوال معناتها، وكان في معناتها كيما قالوا برشا عباد كانت ثورة جديدة، كيفاش نخلي معناتها واحد قدامي يصورني وأنا راه فيه ونخليه يهبطها تكيكة معناتها ما تجيش معناتها بالعقل معناتها. وحتى الفيديو مع الفيديو قديم نستعرف اللي انا غلط في حق السواحلية الكل بالعبارة اللي قلتها لي، خاطر برشا مش يفهموا من اللي قلته معنا، واللي خرج الفيديو هذايا معناتها في الوقت هذايا حب تصحيح نقولها انا معناتها حب يفرق بين نسبة هذه الساحل وزيادة الجبال معناتها في الظروف هذه بالذات وقت اللي زيادة رجع الفورم نتاعو ورجع يكون معناتها في هواية الكاس، وإن شاء الله باش نترشحوا للنهائي ونهزوا الكاس هذيا معناتها حب يشوشر شوية والله يهدي وكاو، وحتى كان زيادة بالنسبة معناتها خسر نجم نادي الساحلي ما نحبش نخسر جمهوره وديما نقعد يتواليت طول يتوال معناتها عشت معناتها كي برشا ديما نقول هذيا أحلى معناتها أيامات في الإتوال بالتكروات و. وبالجو وعرفت برشا رجال في الإطوال أصحابي اللي كل يوم أرى فيهم معناتها جوارات كاو.